سلامات يا جماعة. مين منا ما سمع غنية ليت ات جو يلي أكلت الدنيا بآخر كم سنة؟ ومين منا ما سمع أغنية تيمون وبومبا، وخصوصا الناس اللي من جيلي هكونا ماتاتا الفيرجن العربي اللي عمل دبلجته محمد هنيدي وكان كتير مهضوم. بهالحلقة رح نحكي عن الميوزيكال بشكل عام، والميوزيكال حنحكي عنه بشكلينه: الميوزيكال ثياتر اللي هو المسرح الموسيقي، والميوزيكال فيلمز اللي هو الفيلم الموسيقي. بليز لايك شير وسبسكرايب لتوصل هاي الحلقة لأكبر عدد ممكن من الناس، وخصوصا محمد هنيدي، وبركي ممكن نقنعه يغني لنا ليت ات جو بصوته. معكم اياس سليمان بحلقة جديدة مايسترو. قبل ما بلش الحلقة بدي أقول لكم إن أنا راح أحكي على أهم 10 ميوزيكلز من الناحية الموسيقية من وجهة نظري. يعني ما عم بحكي عليها من ناحية تجارية، أني أكتر ميوزيكل باع بطاقات أو أكتر ميوزيكل أخذ جوائز، لا، عم بحكي لكم من وجهة نظر موسيقية وفنية شو أهم 10 ميوزيكلز برأيي أنا شخصياً. أول ميوزيكل بدي أحكي عنه بهالحلقة هو اللايون كينج. واللايون كينج اشتهر بشكلينه، بشكل الميوزيكال ثياتر والميوزيكال فيلم، يعني بشكله كفيلم وبشكله كميوزيكال على مسرح. قصة الميوزيكال بتصير بغابات أفريقيا وبتحكي عن قطيع من الأسود وقصص فايتة ببعضها. وطبعا الكاركترات الموجودة كتير ممتعة، يعني عنا سيمبا الأسد اللي انشهر كتير، واللي انشهر لسه أكثر من الشخصية الأساسية اللي هن تيمون وبومبا. الكاركترات اللي كتير انعرفت بالوطن العربي، وخصوصا مثل ما قلت لكم بالنسخة العربية اللي دبلجت باللهجة المصرية اللي كتير كانت مهضومة، وخصوصا محمد هنيدي اللي كان كتير قريب للقلب. واللايون كينج بأشكاله المختلفة كفيلم موسيقي أو مسرح موسيقي ألف موسيقته عدد من أهم الموسيقيين المعروفين جدا. يعني مثلا غنية هكونا ماتاتا المعروفة ألفها إلتون جون وتيم رايس، يعني ما عاد في أعلى من هيك. وإلتون جون ألف أغلب الموسيقى للعمل المسرحي لايون كينج. أما هانس تسيمري اللي هو واحد من أشهر مؤلفين الموسيقى التصويرية بالعالم، فهو عمل أغلب الموسيقى بالأفلام. موسيقيا بما أنه الأحداث بتدور بأفريقيا، فحتسمعوا كتير أصوات الماريمبا، حتسمعوا الإيقاعات الأفريقية، حتسمعوا الجو الأفريقي بالموسيقى. طبعا لساتها الموسيقى فيها أدوات الموسيقى الأمريكية، ولكن الموسيقى ذات طابع أفريقي بشكل عام. ودائما كان في تركيز على استعمال الآلات الإيقاعية المشهورة في الموسيقى الأفريقية وخصوصا الماريمبا. لايون كينج ممتع جدا وكتير قريب للقلب وكتير بيضحك وكتير فيه دراما وكتير فيه شغلات ممتعة الواحد يتفرج عليها، فأكيد بنصحكم تشوفوه. حكونا ماتاتا، ارمي الماضي اللي يغيظ، انساه والمستقبل اديه كل التركيز. هذا هو البهريز الفلسفي. هكونا ماتاتا. وهلا نحكي على فروزن، واللي صار فيه الكاركترات المشهورة، اللي كاركتر الأمير الثلج، واللي كتير كمان انشهر بكل العالم مو بس بالوطن العربي. وأغانيه كمان كتير حفظوه الأولاد، وكتير كتير كتير انتشر. كتير حلوة موسيقى هذا الفيلم بجزئينه الاثنين، كتير ممتعة، كتير مختلفة، مكتوبة لأوركسترا كلاسيكية ولكن فيها كتير إحساس البوب الأمريكي. موسيقيا كتير ممتع مثل ما قلت لكم. بتحسوا إنه في شيء مسموع بالهلأ ولكنه مقدم بشكل جديد تماما. الأوركستريشن تحديدا بجنن، الاستعمال الآلات الرنانة، استعمال الآلات وربطها بمناظر الثلج كتير كتير ظابط معه اللي كاتبين الموسيقى. فيه الملحمية، فيه الحزن، فيه التمثيل، كل حالة بأكتر شكل قريب وممكن. الموسيقى فعلا بتجسد كل الحالات المطلوب تجسيدها بهذا الفيلم. Don't let them in, don't let them see. Be the good girl you always have to be. Conceal, don't feel, don't let them know. Well, now they know. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn away and slam the door. فانتوم اوف ذا اوبرا يمكن من اشهر الميوزيكلز اللي انعملت، واكيد انتم سمعانين بمكان ما لحن الاورجن اللي انشهر بكتير شعارات وبكتير دعايات وبكل مكان، وما بتعرفوا انه هذا اللحن من فانتوم اوف ذا اوبرا. ميوزيكال بيحكي عن مغنية اوبرا، مغنية سوبرانو، بتكتشف بالمدينة الثانية الموجودة تحت باريس. الناس يمكن ما بتعرف انه باريس تحتها في مدينة ثانية. بهالمدينة بتلاحق وبتسمع صوت عزف
غامض لشخص عم يعزف أورجن، وبعدين طبعا تتطور الأمور تتطور الأحداث. وطبعا في ذكاء كبير بالتأليف الموسيقي، يعني المؤلف استعمل صوت الأورجن بشكل كروماتيكي ليعمل ويبني شخصية مميزة للعمل. فأنتوا دائما لما تسمعوا صوت هذا الأورجن اللي عم يعزف بهي الطريقة دائما حتتذكروا فانتوم اوف ذا اوبرا. ففيه ذكاء بالتأليف، وهو من أول الميوزيكلز اللي استعملت هذا مزج الروك مع الأوركسترا. Doe, a deer, a female deer, Ray, a drop of golden sun, me, a name I call myself, far, long, long way to run. So, a needle pulling thread, la, a note to follow, so, tea, a drink with jam and bread, that will bring us back to Doe, oh, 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 Doe! فيلم علاء الدين بأجزائه فيلم جميل جدا، معمول بشكل كتير منيح، الموسيقى بتجنن، الشخصيات بتجنن. ومن سنتين نزلوا كمان جزء جديد منه، فيلم جديد منه علاء الدين من تأليف الممثل من أصول مصرية مينا مسعود وويل سميث. بيجنن الفيلم. والفيلم اتألف ب 2018، اتصور بالأردن، وحتى البريمير تبعه العرض الأول كمان صار بالأردن. وطبعا أغلبنا بيعرف قصة علاء الدين والفانوس السحري والأميرة ياسمين وكل هالكاركترات الجميلة جدا. أفلام علاء الدين دائما بيكون فيها إبهار بصري، إبهار سمعي، إبهار موسيقي، أكشن، حركة، الكاميرات شلون تتحرك، الفيلم ميكينج شلون بيصير، يعني دائما بيكون في إبهار بكل التفاصيل. وطبعا صدقوني بقمة هذا الإبهار وبقمة الموسيقى عم تفوت ببعضها والأرض عم تنشق والزلزال والدنيا قايمة قاعدة، رفيقي جورج نام بالسينما. ولكن بغض النظر عن جورج، الفيلم بيضله كتير جميل، كتير فيه أكشن، كتير فيه حركة، وموسيقى بتجنن بتجنن بتجنن. حبيت موسيقى علاء الدين أو ألادن إنه الموسيقى كتير واضحة، يعني هي موسيقى أمريكية قد ما قالوا لك إنه هي موسيقى ذات طابع شرقي أو طابع أورينتال، لا، هي موسيقى أمريكية ممزوجة مع الموسيقى الشرقية، يعني ما في محاولة نص، لا، هي موسيقى أمريكية وشرقية مع بعض. ومرة تانية هون المؤلف مع الأسف غير معروف تيم رايس بيبدع وبيعمل موسيقى بتجنن. وكمية الأغاني اللي انشهرت من ألادن، يعني عدد كبير من الأغاني انشهرت كتير وانعرفت كتير. Make way, here he comes, ring bells, bang the drum. You're gonna love this guy, Prince Ali, fabulous he, Ali Ababa. Show some respect, boy, genuflect, down on one knee. Now try your best to stay calm, brush up your Friday salon, then come and meet a spectacular coterie. I can open your eyes, take you wonder by wonder, over, sideways and under on a magic carpet ride. ويست سايد ستوري واحد من أهم إذا مو أهم عمل موسيقي تقدم عبر التاريخ. أنا برأيي هي من أهم الموسيقات اللي انكتبت، أكيد أكيد أكيد. الموسيقى من تأليف ليونارد بيرنستاين، القائد الأوركسترا المشهور، وهو من أهم الموسيقيين يعني اللي اجوا على البشرية. مرة تانية قصة الفيلم مستوحاة من رواية شكسبير روميو وجولييت، ولكن طبعا عاملينها بقى بشكل أمريكي ورقص وما رقص، يعني بتعرفوا الأمريكان. الموسيقى بتجنن، التقنية المكتوبة فيها الموسيقى كتير عالية، المعرفة الموسيقية بمكان تاني، طريقة الكتابة للأوركسترا يمكن من أحسن الشغلات اللي انكتبت يعني ever. الذكاء، الذوق، التوزيع، الألحان، الربط الموسيقي للأفكار. في كتير أغاني أنتوا سمعانينها بمكان ما بس ما بتعرفوا إنه هي لويست سايد ستوري، من أشهرهم مامبو،
ماريا. موسيقى هذا الفيلم فيها كتير أنماط مختلفة، يعني حتسمعوا أحيانا جاز، أحيانا حتسمعوا لاتن، أحيانا حتسمعوا شكل كلاسيكي أكتر، أحيانا حتسمعوا أغاني رومانسية، وحتسمعوا شيء قريب لفرانك سيناترا. الموسيقى غنية جدا جدا جدا، ولازم تسمعوا هاي الموسيقى لأنه فعلا حتغنيكم وحتغني الذائقة الموسيقية عندكم. Shoot, man, go! Hey, yeah. بوهيميان رابسودي تقدم كفيلم وكمسرح موسيقي، وبيحكي عن قصة فرقة كوين وقصة المغني المشهور فريدي ميركوري. نسخة الفيلم من بوهيميان رابسودي تأخرت كتير لتنتجت، بلشوا يشتغلوا عليها بال 2010 ولكن صار في أحداث وغيروا الممثلين وغيروا المخرج، يعني أخذت كتير وقت لتقدم الفيلم بال 2018. ومثل دور البطولة رامي مالك، الممثل من أصول مصرية، أخذ دور فريدي ميركوري. طبعا موسيقى بوهيميان رابسودي كتير مشهورة بالأذن لأنه هي مبنية على أغاني فرقة كوين، وأكيد كلنا سمعانين ويل روك يو والأغاني اللي كتير انشهرت فيها. وما راح أحكي كتير موسيقيا عن بوهيميان رابسودي لأنه ببساطة هي موسيقى فرقة كوين المشهورة كتير، موسيقى روك، الروك روك الثمانينات بأبهى صوره. موسيقى ممتعة جدا، معروفة جدا بالأذن، وأكيد كان لازم تكون معنا بهي الحلقة. Imagine thousands of people doing this in unison. Huh? Well, What's the lyric? Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing we will rock you. مولان روج كتير انشهر هذا الميوزيكال، وخصوصا عن طريق السينما، عن طريق شكله كفيلم. نسخة الفيلم نجحت نجاح كتير كبير، موسيقيا ساحرة الموسيقى اللي قدمت فيه، التمثيل كمان كان كتير عالي، الفيلم بحد ذاته كان جميل جدا. المؤلف الموسيقي بمولان روج ألف موسيقى جميلة جدا، ولكن كمان استعمل عدد من الأغاني المشهورة وأعاد توزيعها وأعاد توظيفها جوات هذا الفيلم. وفي كتير من هي الأغاني كانت مشهورة كتير كتير بأوروبا وبالعالم الغربي، ولكن ما كانت مشهورة بالعالم العربي، وانشهرت عن طريق هذا الفيلم، مثل غنية روكسان لفرقة بوليس مع ستينج اللي قدمها بشكل موسيقى التانجو. وفي ناس بتعرف هلأ روكسان بشكل التانجو، ما بتعرفها بشكلها الأصلي مع بوليس وستينج. وفي غنية ليدي مارماليد اللي غنتها كريستينا أغيوليرا وانشهرت كمان بكل العالم. برأيي الموسيقى مو بس مكتوبة كتير منيح، ولكن صارت مثل لكم التوظيف تبعها كتير منيح، وخصوصا استعمال الموسيقى المعروفة والأغاني المعروفة سابقا مثل نيتشر بوي، روكسان، ليدي مارماليد وأغاني كتير تانية. أعاد توزيعهم في أغاني كتير لمادونا كمان استعملها، أعاد توزيعهم ووظفهم بشكل مختلف بقلب الفيلم، فكمان ساهمت بنجاح الفيلم موسيقيا وبالتالي نجاح الفيلم بشكل عام. You don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne.
لو ميزرابل أو البؤساء هو كمان عمل ميوزيكال انشهر بشكلينه المسرحي والسينمائي. عمل انشهر كتير وأغانيه كمان انشهرت كتير. والقصة طبعا قصة البؤساء وجان فانجان والأحداث والكآبة والقصة اللي بتقطع القلب. موسيقيا مكتوب الميوزيكال بشكل كلاسيكي. وبرأيي اللي بيميز البؤساء أو لو ميزرابل عن باقي الميوزيكلز هو جودة الكتابة للغناء مع الأوركسترا. يعني مكتوب للمغنيين بشكل كتير منيح يناسب الغناء كمغني مع أوركسترا، مكتوب بشكل كتير منيح. إذا أنتم من جماعة الكآبة وتحبوا تسمعوا هاني شاكر وتكتئبوا، لا بنصحكم ترجعوا على لو ميزرابل. كواليتي موسيقى جميلة جدا، كواليتي صورة جميلة جدا. اسمعوا هاني شاكر أكيد بيكئب، بس لا اسمعوا كمان لو ميزرابل كتير كآبة بشكل كلاس، بشكل كتير مرتب، بتكئب. He slept his summer by my side. He filled my days with endless wonder. آخر ميوزيكال بدي أحكي عنه هو ماما ميا، وهذا يمكن الميوزيكال ما من أعلاهم موسيقيا. في كتير ميوزيكلز رح أحكي عنهم بعدين مكتوبين بشكل أعلى منه، بس كان لازم حط ماما ميا ضمن ال10 لأنه هو الميوزيكال الوحيد يلي عم يقدم موسيقى بوب، موسيقى قريبة للناس، موسيقى الناس سمعتها وعم يقدمها بشكل ميوزيكال ولاحقا بشكل فيلم ميوزيكال. ماما ميا استعمل موسيقى فرقة أبا، الفرقة اللي كتير انشهرت بالثمانينات، هي فرقة سويدية، وعمل قصة على أغاني الفرقة المشهورة. يعني عمل الموضوع بالعكس، عملوا ميوزيكال عن طريق الأغاني. والمؤلفين الأصليين بفرقة أبا هن اللي أشرفوا بشكل مباشر على صناعة الموسيقى بهذا الفيلم. والمغنية أني كمان هي اللي كانت مسؤولة ماديا وساهمت بتمويل الفيلم. فالفيلم ساهم بإنتاجه بشكله الموسيقي وحتى المادي عناصر فرقة أبا اللي انشهروا كتير وعملوا هاي النسخة ليكملوا فيها بعدين شغلهم. طبعا موسيقى هذا الميوزيكال كتير مشهورة لأنه الفرقة كانت كتير مشهورة وأغنية كتير معروفة مثل ماما ميا، ماني ماني ماني. وكان لازم يكون هذا الميوزيكال معنا لأنه هو الميوزيكال الوحيد اللي معتمد على موسيقى البوب وعملوا عليها الميوزيكال. وكمان النسخة السينمائية اللي تم إصدارها حديثا كمان نجحت بشكل كتير كبير لأن الموسيقى كتير معروفة ولأن الموسيقى قريبة للقلب. وهذا واحد من الأمثلة القليلة يلي نعمل فيها الميوزيكال على أغاني الفرقة المعروفة. يعني عملوا قصة لا تتناسب مع الأغاني الموجودة. وبالنهاية وبما أني قررت اختار فقط 10 ميوزيكلز لأعمل هذا الفيديو، رح أحكي سريعا كمان عن كم ميوزيكل كان لازم يكونوا معنا ولازم لكم عنهم حتى يكون ضميري مرتاح. سريعا رح لكم عن كاتس اللي انشهر كتير بالعالم وما بعرف ليش ما انشهر بالوطن العربي، يمكن سبب ما في منه نسخة تلفزيونية. كاتس كمان من كلاسيكيات الميوزيكلز وكان لازم يكون معنا. ويكد جميل جدا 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 جدا، موسيقى بتجنن ولازم تحاولوا تحضروه إذا قدرتوا تحضروه. ما كان معنا بحلقة اليوم لأنه ما له معروف على الإطلاق بالعالم العربي. يعني معروف كتير العرض بلندن، بيوكي، بأمريكا، ولكن بالعالم العربي ما له معروف على الإطلاق. ولكن الموسيقى مكتوب بشكل كتير منيح، بشكل كتير عصري، بشكل كتير تقنيا عالي. مع الأسف ما كان معنا لأنه على الإطلاق ما له معروف بالوطن العربي، ولكن هو حتما كمستوى كتابة موسيقية من الأعلى على الإطلاق. بيوتي اند ذا بيست كمان معمول بطريقة كتير منيحة، كمان الكواليتي التأليف كتير عالية وكواليتي الإنتاج تحديدا كتير عالية، والإنتاج البصري والسمعي كتير الإنتاج عالي، وخصوصا بالفيلم كمان اللي طلع بآخر 5 سنين. كمان لازم تشوفوه. موسيقى جدا معمولة بشكل منيح ولازم كمان يكون معنا ونحكي عنه. نوتر دام دو باري كمان ميوزيكال كتير مهم، موسيقيا كمان جميل جدا. يمكن ما أخذ حقه برأيي لأنه موسيقيا كتير معمول بشكل منيح، وحبيت فيه أنه هو فيه مزيج الروك
والكلاسيك بشكل متساوي. يعني إذا بتسمعوا أصوات الناس اللي عم يغنوا وخصوصا غنية بيل اللي انشهرت، حتشوفوا أن المغني عم يغني بأسلوب الروك، وأسلوب روك ممزوج مع الأسلوب الأوبرالي. فأنا برأيي مزيج جميل جدا طالع بين الروك والكلاسيك هون، وطريقة الغناء أقرب للروك، ولكن مثل ما قلت لكم يعني فيه هي حالة التوازن الحلوة كتير. موسيقيا كان كتير مهم، بس ما بعرف ليش ما أخذ حقه هذا العرض. وأخيرا لازم كان أحكي على لا لا لاند. يعني أنا بصراحة كنت حاطه ضمن ال10 بدي أحكي عنهم، بعدين اضطريت إيمو لأنه يعني صعب كان هذا القرار. بس لا لا لاند كمان معمول كتير منيح، ولا لا لاند هو من الأفلام صحيح حققت نجاح جماهيري ونجاح عند النقاد وأخذ كتير جوائز، بس أهميته بالنسبة لي إنه رجع الإيمان بفكرة الميوزيكال عن طريق الأفلام، لأنه كان في فترة طويلة ما كان عم ينزل شيء ملفت للنظر موسيقيا. حلاوة لا لا لاند إنه هو مليان بموسيقى الجاز، هو بيحكي أصلا عن عازف بيانو جاز، وكتير حلو الفيلم وموسيقته كتير حلوة. انتوا عطوه حقه، ما تعملوا عليه حكم مسبق انه موسيقته شوي تكون سطحية. لا، موسيقته ما سطحية، موسيقته مكتوبة بشكل كتير منيح ومكتوبة بشكل جذاب اتراكتيف، فيها جاز ميوزك، فيها بصريا كتير حلوة، التمثيل كتير حلو، والقصة كتير حلوة، ويعني بيس اوف ارت الفيلم على فكرة. بنهاية الحلقة بدي اتشكر حضوركم، وبدي اسألكم تعملوا لايك شير وسبسكرايب لتوصل الحلقة لأكبر عدد ممكن من الناس وتنشهر، وممكن مثل ما قلت لكم محمد هنيدي كمان ينبسط فيها ويصير يغني هو بقى نوتر دام دو باري ويغني لنا فروزن وكل الأغاني المشهورة. كان معكم إياس كامل، حلقة جديدة من مايسترو. سلام.